الفرمه ديت. بصوا الخلطه ده اهي اللي انا فرماها ديت: بصل 3 4 بصلات و3 4 روز توم. وبعد كده ايه هقول لكم بقى نحط الشطه امتى. كده انا فرمتها ماشي، بس الفيديو كان فصل مني. وحطيت عليها ليمون، بصل وتوم وليمون، وفرمت ده كله مع بعضه وايه. وهصفيها بقى زي ما انتم شايفين كده اهو. استنى، بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا اهو، بصل وتوم وليمون يرفع المناعه للطيور عن الطيور، عشان البارد الايام ديت لازم نعمل لها الخلطات ديت في الاسبوع مرتين، لان الميه بتفضل عندهم، بس بقى عندهم يومين لغايه، بصوا لغايه ما يخلصوها. مش شرط بقى، ممكن يخلصوها في يوم، ممكن تفضل لتاني يوم كده يعني. بصوا انا هصفي كده اهو. حط ده اهي، حط اهي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بصوا هرجع تاني هعيد عليها فرن. ليه بقى؟ هقول لكم تاني اهو. اهو بصوا ليه؟ علشان الخلطه ديت هوريها لكم اهو عشان ايه تعرفوا. بصوا الشطه ده اهي انا هفرمها انا اهو، هفرمها اهو، وهوريكم برضو خطوه خطوه اهو. بصوا هنا ايه، هنا اهو، بسم الله الرحمن الرحيم. نصها هنا اهي، وهنا برضو شويه اهي. دي للبط الصغير، شفت البط الصغير الفيديوهات اللي كنت منزلها للبط الصغير. ودي هزودها بقى ميه. دي خلاص. الشطه ديت بقى انا حاطاها هنا ليه؟ علشان ما ينفعش ان انا احطها في الميه تحرق إيه تبقى حرقه عليهم في الميه يعني، تحرق صدرهم ماشي. فاني طبعا هفرمها وهوريكم خطوه خطوه. بصوا حبايبي بقى انا فرمت اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. الشطه اهي. الشطه ديت بقى هتقولي هتحطها فين يا ام محمد؟ هقول لكم اهو. بصوا شفتوا الرده اللي بتطلع من الغله، من طحين الغله اهي، في ناس مش عارفاها اهي. دي رده على عيش، ان كان عندك رز بقى او اي يعني مثلا اكل فايض من البيت، بتحطي ايه، بتحطي على بعضه كده اهو. اوريلك اهو. هنا بقى يا حبيبه قلبي بتضيفيه على ايه؟ الشطه زي ما انتم شايفين اهي. الشطه ترفع المناعه الطيور. جيب بقى شويه ميه كده اهو، جيب شويه ميه. بصوا حبايب قلبي، تقلبوا كده اهو كده اهو، تقلبوا كله مع بعضه.